السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم متتبعي ومعجبي صفحة فيديوسيا ماروك على الفيسبوك ومدونة فيديوسيا ماروك بوان بلوك سبوت بوان كوم على النت. كما وعدتكم في لاباج فيسبوك ديالنا ان شاء الله انني غادي نبارطاجي معكم دي زانفورماسيون و دي زابليكاسيون غراتويت اللي خاص اللي عندهم غولاسيون مع لا كونطابيليتي. من بعد ما درنا شويه ديال لي ريشيرش لقينا واحد السيد بارطاجا واحد لابليكاسيون غراتويت اللي كتقدر انك تجينيري بها الاكس ام ال ديالك ولا تجينيري الالياس فيسكال ديالك او مون او دي اي غراتوي. دونك كنشكروه والله يجازيه بالخير ان شاء الله، وحنا غادي نكملوا على الخير ديالو ان شاء الله. غادي نبارطاجيو معكم هاد لابليكاسيون حتى نتوما تستافدوا منها. دابا اللي عليكم نتوما هو تبارطاجيو هاد الفيديو هذا يوصل لاكبر عدد ممكن ديال الناس. دونك ما نطولش عليكم، غادي نمشيو ديريكتومون تشوفوا الطريقه. وانتوما كتفرجوا في هاد الفيديو هذا ضغطوا على هاد ابوني باش تابوناو عندنا في لاشين يوتيوب وتستافدوا من اي حاجه غادي نديروها ان شاء الله من المستقبل. ابري ما غديروا ابوني غادي تكليكيو هنايا باغ اكزومبل كتلقاو كوم سابلي باش تلقاو لي سيت ولا لي ليان ملي غادي تيليشارجيو. لي ليان كتلقاوهم في هاد لا ديسكريبسيون، هاد الوصف هذا ديال الفيديو. غتكليكيو عليه، غادي تكليكيو اي حاجه تيليشارجيوها من هنا. لابليكاسيون غتلقاوها هنايا تيليشارجي ديسي وتكليكيو على هاد اللين مثلا بحال هذا وغادي يعطيكم ملي غادي تيليشارجيو لابليكاسيون. دونك دابا ندوزو نخدمو على لابليكاسيون ديالنا ديال الالياس فيسكال. ها هي بعد ما تيليشارجيناها كاينه في البيرو ديالنا. ابري كنحلوها، ملي كنحلو هاد لابليكاسيون هادي كتعطينا دي فونيتر. باغمي هاد لي فونيتر هادو الفوي الاولانيه اللي فيها فيها البلانين ديالنا كامل ديال لابليكاسيون، فين تمشي الا بغيتي تكليكي على شي حاجه ولا تخرج شي حاجه كلشي كاين هنايا. دونك حنايا غادي نمشيو ليدونتيفيكاسيون. عندنا يا نمشيو هكا ولا نديرو باغ اكزومبل هنا ايدونتيفيكاسيون ديال لا سوسيتي اوتوماتيك كنمشيو لهاديك الفوي كنكليكو نعمرو دينوميناسيون سوسيال باغ اكزومبل اف ام صار باغ اكزومبل. موراها كاين سياج سوسيال باغ اكزومبل نادور. هادو غير دي زيكزومبل ماشي نيشان، يعني غير اللي بغا يدير فيكم شي حاجه يديرها. دابا راه هذا تيست 2017 اكسرسيس 2017 31 12 2017. هنا الهياف نديرو شي هياف كيما كانت وزيد عليها لاطاكس بروفيسيونيل ديالنا وزيد عليها ريجستر كوميرس. ها هو مزيان. دابا حنا هاد البروغرام وهاد الاكس ام ال ما يهمناش، ما خاصكمش تقيسوه نهائيا. الا زدتو شي حاجه هنايا راه غادي يكون داكشي عندكم غلط، صافي ما تقيسوش. نورمالمون هذا دوزو عليه بلا ما تدخلوا بحال كيما كندير دابا انا. هاد البروغرام بلا ما تقيسو فيها شي حاجه. وهاد الاكس ام ال كذلك شوفوا فيه وصافي، ماشي غادي ديروا فيه شي حاجه، يلا غادي ديروا من واحد كوبي وصافي. غنمشيو لا بالونس اللي كيهمنا باش نجينيريو لي طابلو ديالنا. دونك هنايا لا بالونس عندنا دو بوسيبيليتي. كاين الناس اللي كيكونوا عندهم دي بالونس اللي فيهم لي يعني لي سولد ان موان زازيد عليها لي موفمون بليس لي سولد عاوتاني ديال ان. وكاين الناس اللي عندهم جوست يعني لي سولد الى اخره. حنايا مثلا الا عندنا غير لي سولد ديال ان ولي موفمون ديالو غادي نديرو هكا وغادي نديرو سوبريمي. ما عندناش باش بدينا نديرو سوبريمي. مزيان. غادي نمشيو ان موان زا. ان موان زا كان سولد ديبيتور سولد كريديتور ديبيت بيريود كريديت بيريود ديبي كوميلي كريدي كوميلي. حنا غادي نمشيو هنايا كان عندنا سولد كريدي هو ديبي بيريود كريدي بيريود نزيد عليها سولد ديبي سولد كريدي. حنايا غادي نمشيو الان ديالنا وان موان زا. دابا باش نخدمو خصنا نجيب واحد لا بالونس. هاد لا بالونس هو غير اكزومبل وصافي. هذا راه تيست. نجيبو هنايا نجيو ان هو ان ديالنا ونديرو كولي. بعد ما درنا كولي عندكم لا بوسيبيليتي ديرو حتى ان موان زد. دابا انا هذا غير تيست باش ما نطولش في الفيديو. غادي ندوزو ديريكت غادي نمشيو عند هاد لا بالونس ان روتريتي ما فيه والو. شنو خاصنا نديرو؟ حنا غادي نمشيو نديرو نكليكيو على فورميل. فورميل غادي نمشيو عند اوبسيون ديال لي كالكول نديرو اوتوماتيك. بعد ما كنديرو اوتوماتيك يخرجوا لي كالكول باش حتى البيلون سي بي سي كلشي يكون عندنا واجد. نمشيو عند البيلون. ها هو البيلون ديالنا ان كامل تتخيطا، يعني ان ديالنا كامل تخيطا والسي بي سي كذلك. ها هو ليكزارسيس بريسيدون حيت ما عندناش يعني لا بالونس ديال ان موان زا. حنا غير تيستو صافي هذا. ها هو ليكزارسيس ديالنا كامل من ا ا زد
ولي طابلو ديالنا كاملين، الطابلو ديال التيفيات ديال لا كريدي باي ديال الكابيتال ديال كلشي، ريبارتيسيون ديال ريزولتا كلشي عندنا هنايا، حتى لي موان فالي بلو فالي. التيفيا ديالنا يعني الطابلو ديال التيفيا ديالنا كامل هنايا، حتى يعني ليكزارسيس 31 12 2017. نديرو مثلا اننا عندنا ان موانزا، ها هو هاد ان موانزا نديرو هنايا، نديرو غير هذاك نديرو له كوبي وصافي، يعني ونكوليوه هنايا. غادي نشوفو البيلون ديالنا، البيلون ديالنا ما فيه والو، شفتو علاش؟ يعني في نظركم السبب انه ان موانزا ما عندوش يعني هاد، انايا اصلا ما عنديش هاد هاد السولد دي بي ولا السولد كريدي، دونك غندير هكا. غادي نجي نمسح هذا، غادي نحيدو سوبريمي باش نجي ندير هنايا كولي. ملي غادي ندير كولي غادي نلقى في البيلون ديالي خدام، ها هو شفتو راه اكزاكت. ملي غادي نمشي للتيفيا حتى هو غادي نلقاه ديجا كاين. التيفيا ديالي ها هو، هذا التيتخ ديال التيفيا ديالي كاينه، شفتو يعني الفرق فين كاين. دونك نتوما ما عليكم غير انكم ديروا لي زيكزامبل ديالكم وتشوفوا واش داكشي غادي يخرج اكزاكت ولا لا. عندكم لا بوسيبيليتي انكم تسجلوا هنايا لي يعني لي مونطون ديال تي في فاكتوري وشارج سور ولا ريكوبيرابل سور شارج ولا ريكوبيرابل سور امبوزاسيون، يعني عندكم لا بوسيبيليتي ديروا اي حاجه. يعني هو اللي بروغرام هاد لابليكاسيون دار بالعين الاعتبار انه خاص يهز غير هاد الطابلو هذا وصافي، ما يهزش حاجه اخرى. دونك نتوما ان شاء الله اللي عليكم ديروا انكم تبارطاجيو وتبارطاجيو مع الناس اللي مازال ما وصلت لهم هاد لابليكاسيون. دابا شنو بقى لنا المهم اللي هو كيفاش نجينيريو هاد الاكس ام ال ديالنا. غادي نمشيو عند هاد اكس ام ال هذا، شنو غادي نديرو دابا الا جينا نشوفو هنايا، شوفوا شحال عندنا ديال لي سيفيل، بزاف ياك بزاف ديال لي سيفيل. شنو غادي نديرو حنايا دابا هنا؟ غادي نكوبي. ملي غادي نكوبيو من هنا لهاد البلاصه هادي ونمشيو حتى اللفان ديال لي سيفيل ديالنا كاملين، يعني فيها شي 11000 وما عرفت يعني تقريبا. حنا ما غادي نخسروا والو، غادي نديرو هكا، غادي نديرو لو كوبي. ومن بعد ما كنديرو كوبي غادي نحتاج واحد لابليكاسيون اللي سميتها علاش، اللي سميتها نوتيباد بلس بلس. علاش؟ باش نديرو بها نجينيرو بها الفيشي اكس ام ال ديالنا. دونك بعد ما حنا وصلنا لفه هو هذا نديرو كوبي. بعد ما درنا كوبي غادي نخرجوا من هنايا، غادي تخصنا واحد لابليكاسيون اللي هي هذه نوتيباد بلس بلس. اللي ما راهش عنده في البيسي ديالو ولا في الاورديناتور ديالو غادي تلقاو اللين ملي غادي تيليشارجيوها تحت الوصف، يعني في ديك الديسكريبسيون غادي تلقاو تما اللين ديال التيليشارجمون ديال هاد نوتيباد بلس بلس. كليكيو عليها وغادي تيليشارجيو. دابا غادي نحلو هاد لابليكاسيون ديالنا هي هذه. غادي نحيدو هذا من هنا، كان ديجا هنا. غادي نديرو كولي. بعد ما كنديرو كولي غادي نمشيو عند اللونغاج، زعما شنو اللغه ديال هاد لابور. حنا باغي يكونوا اكس، يعني باغيين يكون اكس ام ال. اصلا هو اكس ام ال. كليكيو على لونغاج وغادي نكليكيو على اكس ام ال. بعد ما كليكينا على اكس ام ال كيولي لينا هاد الفيشي بحال هكا، فيها الازرق، فيها لي زانفورماسيون، فيها كلشي. حنا دابا شنو غادي نديرو؟ شوفوا معايا واحد المثال هنا اللي هي في عقلتو كانت 252 535. غادي نجيو هنا ونشوف واش نيشان ولا لا. فين غادي نشوفو؟ غادي نمشيو عند ايدونتيفيكاسيون ديال لا سوسيتي، ها هي 252 535. دونك داكشي راه اكزاكت مزيان. دابا شنو غنديرو؟ اخر حاجه نديرو فيشي، نكليكيو على اونجستري سو. مزيان. هنا راه اكس ام ال. غادي نديرو له السميه باغ اكزومبل اف ام و اف ام مثلا، نديرو اونجستري. بعد ما درنا ليه اونجستري ولا دابا راه ولا فيشي اكس ام ال. فين هو داك اف ام ا هو هنا فيشي اكس ام ال. شنو خاصنا دابا؟ اخر حاجه نديروها هي هذه بوطون دغوا ياك، اجوتي على ارشيف، كليكيو على زيب وكليكيو على اوكي. الفيشي ديالنا ممكن اننا نصيفطوه لا دي جي اي، ما عندنا حتى مشكل. دابا هذا مقبول في لا دي جي اي، نديرو له اونفويي وصافي غادي يوصل عندهم، غادي يكون مقبول. دونك هنايا خصنا نصيفطوه باش يكون تريتي.
وصلنا لافان ديال الفيديو ديالنا. ما عليكم دابا غير انكم تبارطاجيو وتبارطاجيو هذا الفيديو باش يوصل اكبر عدد ممكن، وان شاء الله غادي نتلاقاو في شي فيديو اخر في شي حلقه اخرى ان شاء الله.